إلا عندك مشكل ديال ضيق تنفس وكذلك آلام في الصدر، وعندك مشكل ديال ارتفاع درجة الحرارة والسعال الحاد وآلام في الرأس وسيلان ديال الأنف، ما عليك إلا بهذا الكاس العجيب الفعال والمجرب شخصيا. كنتمنى فعلا يفيدكم. وكذلك واحد المكون غادي نضيفوه في الاخير كيسرع من عمليه العلاج باذن الله. خليكم معايا للاخر ويلا نكتشفوا هاد المكونات ونبداو على بركه الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحصة الجديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أتم الصحة والعافية، الله يشافي الجميع يا رب. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، وهذا الفيديو غنتقاسم معكم واحد الوصفة فعالة ومجربة آمنة ورائعة وطبيعية، غادي تسرع لكم بإذن الله وتعالجكم من هذا الأمر وهذا المرض المنتشر بإذن الله. كنتمنى فعلا تجربوها، وكنشكركم بزاف بزاف على المتابعة. ما تنسونيش بلايك والبارطاج، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. غنبداو بسم الله على بركه الله بالمكونات اللي غادي نحتاجو في الوصفه الاولى. خليكم معايا للاخر، باقي النصائح متعدده وباقي غتكتشفوا معايا المكون السحري اللي غادي يسرع لينا من عمليه العلاج باذن الله. الا كنا غنتشافاو في 5 ايام يعني غنتشافاو في 3 ايام باذن الله. غادي نبداو بالمكونات بسم الله. كما كتشوفوا معايا مكونات متوفره في كل بيت. اول مكون اللي هو رئيسي في هذه الحصه هذه وهو القرنفل. القرنفل كتاخذوه كتنقيوه، كتحاولوا انكم تمسحوه واحد شويه وكطحنوه، يعني كطحنوه كما غتشوفوا معايا دابا. راه المطحون ديالو هذا كنحتاجوا واحد الحامضه متوسطه الحجم، ماشي كبيره بزاف وماشي صغيره، وتكون رطبه، ومن الاحسن الا سطوها تكون شويه خضراء. وبالنسبه كنحتاجوا عسل يكون طبيعي. يعني هادو هما المكونات الاولين اللي غادي نحتاجو. غادي نجيب هاد الحامضه هذه، غادي نحاول انني تكونوا غاسلينها جيدا، يعني غاسلينها وغاسلينها في الاخير بالخل. ومحيدين لها يعني اي حاجه كانت فيها ديال الاتربه ولا اي حاجه، غادي نديرها بالقشر ديالها، وغادي نحيد لها غير العظومه. كما كتشوفوا معايا حاولوا ديروا حامضه رقيقه باش تحصلوا على ما يكون فيها كثير. غادي نحيد ليها هاد العظومه هادو وغادي نقطعها بالقشر ديالها. كما كتشوفوا معايا دابا باش نطحنوها. يعني هاد الوصفه راها فعاله وكتعطي واحد النتيجه هائله ومبهره على حساب الاعراض واش كثيره فيكم، واش يعني الا كان الله بديكم المرض راه باذن الله كما قلت لكم من 3 ايام حتى 5 ايام كتعالجوا. والا نتوما يعني كانوا فيكم الاعراض كثار، راه كاس اللي غادي تبقاو تستعملوا يوميا. غادي نقول لكم الوقيته الاحسن اللي تستعملوا فيها هذا الكاس هذا، وغادي تعالجوا باذن الله من هذا الامر بلا دواء بلا طبيب. سولوا المجرب ما تسولوا الطبيب، يعني هذا الشيء طبيعي كيعطي واحد الفعاليه احسن بكثير. دابا كما شفتوا معايا بعد ما قطعت هاد الحامضه هذه صغيره باش انها تطحن ليا، غادي نحتاج المكون الاخر هو الماء يكون طايب. ولكن هاد الماء اللي غليان ماشي هو باش غنطحن، غادي ناخذ منه واحد شويه وغنزيد عليه يعني 4 كاس اللي غادي نطحن به هاد الحامض هذا يكون غير دافي. يعني 4 كاس اللي غطحنوا به يكون غير دافي، ما يكونش هو غليان. غادي نطحن هاد المكونات هادو اللي هي غير حامضه وحده اللي غادي نطحن مع هاد الماء هذا. كما كتشوفوا معايا الماء يكون قليل، غير 4 كاس صغير اللي غنطحن به هاد الحامضه هذه حتى تطحن ليا جيدا. وغادي تشوفوا معايا التتمه ديال التحضير ديال هاد الوصفه راها ساهله وسريعه، ما كتاخذش منكم الوقت وعندها فعاليه باذن الله. دابا بعد ما طحنتها كما كتشوفوا معايا يعني بالقشر ديالها، غادي نوضعها في هذا الكاس، لان في الاخير غادي نصفيوه عاد غنشربوه. غادي نحاول انني ندير هاد الحامضه كامله في هذا الكاس كما كتلاحظوا معايا. يعني حاولوا ما يكونش فيها غير العظومه باش ما تجيكمش ماره بزاف، ولكن حنا كنحليو يعني بالقليل ديال العسل. كما كتشوفوا معايا بعد ما درت هاد الحامضه كامله، غادي نجيب دابا الماء يكون غليان وغادي نضيفهم على هاد الخليط هذا. ولكن قبل غادي نضيف المكون الثاني اللي هو القرنفل. القرنفل معلقه مملوءاش كما كتشوفوا معايا، لان الكاس صغير. الا كان كاس كبير ديروا معلقه صغيره مملوءه. بالنسبه للاطفال غير ربع معلقه، يعني غير الراس ديال المعلقه. بالنسبه للشباب ديروا لهم نص معلقه، والناس الكبار يعني معلقه صغيره مملوءاش مزيان. دابا بعد ما ضفت الماء يكون غليان كما شفتوا معايا كنحاول نحرك. دابا راه ضفت داك الماء اللي طايب، غادي نحرك بسرعه وغادي نغطي هذا الكاس هذا ونخليه واحد المده ديال 5 دقائق ولا يعني باش يبقى غير يدفى، غير يدفى لينا، يعني ماشي يبرد حتى 10 دقائق اللي كان الحال سخون. يعني كتخليوه غير يطلق ويعطي الفعاليه ديالو مع الغطاء، يعني ضروري تغطيوه. دابا غادي نصفي هذا الخليط هذا كما كتشوفوا معايا. حاولوا تجيبوا شي صفايه بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا راه باقي سخون، يعني باقي البخار تيطلع منه. الاهم في هذه الوصفه انها تشرب دافيه، يعني ما تشربش بارده. يعني ضروري هذا العصير هذا او هذا الكاس هذا اللي غادي نصايبو يتشرب وهو دافي للمريض.
دابا غادي نحاول انني نضغط على هاد القشور هادو ديال الحامض، وما غاديش نرميوهم حتى هما، غنستعملوهم في اخر الفيديو. خليكم معايا، باقا وصفه فعاله غنعطيكم باذن الله كلشي المراحل باش كلشي يتشافى باذن الله. تنتمنوا من الله سبحانه وتعالى كلشي يتشافى. كتضغطوا عليه يعني مزيان حتى تخرج ديك العصاره ديالو، ما تخليوش شي حاجه صافي. وكنحليوه بالعسل. هاد البقايا هادو ديال الحامض ما كنرميهمش، غادي تشوفوا واش غادي نستعمل فيهم في الاخير. دابا غادي نحاول انني نضيف واحد المعلقه اولا معلقه صغيره ونص ديال العسل. بالنسبه اللي قادر عليه يشربوا هكاك، انا تنفضل ديروا عسل طبيعي ديال النحل باش ما ياثرش لكم على المعده ديالكم، ولكن ما تشربوش على معده خاويه. بالنسبه اللي فيه وتاكد ان فيه هذا المرض هذا، من الاحسن يشربوا على معده خاويه ولكن يحليه بالعسل. هذا المشروب هذا السحري من الافضل انكم تشربوه في الليل فاش بغيتو تنعسوا وتغطاو، اولا تشربوه يعني هكا من وراء الفطور اولا من وراء الغداء فاش بغيتو تاخذوا لا تبغوا ترتاحوا ديك الوقيته ديال قبل العصر. شربوه وتغطاو واحد 5 دقائق ولا ارتاحوا، لان هذا المشروب كيبغيو تشربوه وترتاحوا من بعد. نتمنى فعلا يفيدكم، راه مشروب سحري ومجرب خطير، كيعطي واحد النتيجه ما تصدقوهاش، احسن من الادويه ب1000 درجه. ولكن غادي نعطيكم المكون اللي غادي تاكلوا من وراه باذن الله، اللي غيسرع لكم العلاج غادي كذلك يقوي لكم المناعه. مكون طبيعي هانتوما غادي تشوفوه معايا. فعلا هذا الكاس هذا راه مجرب، تنتمنى اللي يجربوا باذن الله يرد عليا في التعاليق. والله يحفظكم ويشافيكم. دابا غادي ندوزو للمكون اللي غادي نضيفو من وراه. بالنسبه للمكون السحري وهو مسحوق ديال النبق او النبق، يعني هذا المطحون هذا ديال النبق رانا تقاسمت معكم يعني الفوائد العظيمه ديال هذا النبق هذا. لا هو لا الشجر ديال السدر، يعني غير معلقه وحده فاش تشربوا هذا المشروب هذا. حاولوا انكم تاخذوا غير معلقه وحده، غير مع الماء، هي عادي تاخذوها بحال تشربوا من وراها واحد شويه ديال الماء وتكاو. يعني هذا النبق هذا ما شاء الله كيضاعف وكيسرع من عمليه العلاج وكيقوي المناعه، يعني فعال. وهو الا عندكم في الدار كلوه يعني الصباح وكلوه العشيه، هو ما كيضر ما حتى شي حاجه، العكس غير بكميه قليله. اي حاجه كما قلت لكم حتى هذا المشروب اللي عطيتكم يعني حافظوا على المقادير، ما تزيدوا ما تنقصوا. بالنسبه للخلطه او الوصفه الثانيه غنديروها ديال كيفاش تستنشقوا هذا الخليط هذا. انكم غتجيبوا هذه العصاره هذه او هذه البقايا ديال الحامض مع القرنفل، كتزيدوا عليه عويده ديال القرنفل، كتزيدوا عليه كاس ديال الماء وواحد لي طرونش ديال الحامض، كتديوه فوق النار حتى تيغلي مزيان، يعني خصو يطبخ مزيان. كنجيبوه غادي نوريكم من بعد اشنو غادي ديروا به. فاش غادي نديه فوق النار، فاش جبتو دابا فوق النار يعني كيجي المريض كيحاول انه يدير راسو، يعني يديه هي الراس ديال المريض، وكديروا عليه فوطه ولا يزار وكتخليه زعما انه يشم مزيان. استنشاق هذا الخليط هذا ضروري، كتطلع معكم هذيك الرائحه باش ترجعوا باذن الله الذوق والشم ديالكم اللي كيمشي لكم، يعني ضروري من الاستنشاق ديال هذا الخليط هذا وهو سخون. ومن بعد كتغطى المريض واحد 5 دقائق ما يعريش راسو. والله يجيب الشفاء الجميع باذن الله. ودائما فاش بغيتو تنعسوا خذوا معلقه ديال العسل. الا تبعتوا هذه المراحل كنأكد لكم انكم غتشافوا باذن الله. وكنتمنى هذه الحصه تفيدكم وهذا المشروب يفيدكم. وهنا كيكون الفيديو ديالنا سالا، وكنتمنى هذه الحصه تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، تكونوا استفدتوا باذن الله. والله يشافي الجميع يا رب. وكنشكركم بزاف على المتابعه. ما تنسونيش باللايك اللي كيشجعوني، وكذلك تطلعوا الفيديو وتبارطاجيو الفيديو باش تديو الاجر باذن الله مع الاهل والاحباب ديالكم وجميع المرضى. والى حصه قادمه ان شاء الله مع وصفه جديده او نصيحه جديده مع خديجه. وشكرا على المتابعه.